98 pouces من هاد الشركات Digitronic، كلشي بين يديك. يلا نشدو الطريق من كازا لمراكش مع groupe staff Digitronic باش نديرو l'installation ديال التلفازه TCL 98 pouces. الوحش الالماني هذا اخويا حمزه. كان هذا هو l'emplacement ديال التلفازه واللي كانت اكبر حجم وافخم شاشة عند TCL. بقاو معنا باش تعيشوا التجربة صوتية وسينمائيه اللي غتخليك تحس في كل لحظة بحال راك في قلب الحدث. وكمية جد مهمه، كاين عندنا 55 كرونر، كاين عندنا 32 كرونر فيها. اجي تشوفوا معايا المميزات ديالهم. She got a beautiful smile and an incredible style. No matter. في Digitronic كنلتزموا بتقديم احسن الخدمات للزبناء ديالنا مع ضمان وجوده وتوصيل اللي سريع لاي بلاصة في المغرب. فإلا كنتي كتقلب على التلفازه اللي تغير تجربتك الترفيهية، ف Digitronic بعروضها كترضيك.